بسم الله الرحمن الرحيم. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض ووضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام ويحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان مبروك مبروك ما شاء الله ما شاء الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي